الحلوة والعصفورة. عصفور هدى وطار وجمع قشات لداره وبنى عشه عشجرة غار وبالعالي يحكي أسراره. وحسون غنى لفجر نهار وسمع الدور يرناته والوروار عد حنون طار ومن الورد حنى دياته. وبلبل قال يا محلى الدار الجور زرر ورداته زرزور وطير الشنار هب على الحور ووريقاته. والهوى الغربي لما ثار أهدى للحلو هواياته للمزيون اللي تلبس شال أعطاها عبير وورداته. وزعل منه طير الشنار والحجل زاد من كرجاته حتى اللوز الأخضر غار والكرز الأحمر وثمراته. بس الهوى ما رد وصار يهدي للسمرة نسماته. كلمات نبيل عماري بصوت محمد الغبابشي.